لك الزلمة موعده الساعة 5، صارت الساعة 6:15. السلام عليكم دكتور. اهلين وسهلين، عين عمك. نعم صار دوسي. يا شو هاد؟ هدول كلهم لك خاي؟ حويلك عتال كان معك. انت جاي مشان الاولاد ما هيك؟ لك قرب، وين رايح؟ تعال قال لك وين رايح؟ تعال تعال عندي، تعال. اشو جربانك؟ قرب لا تخاف. يا محمد ادلبي. قرب عين عمك، قرب تحكي لنا كلمتين، قرب. انت جاي مشان الاولاد ما هيك؟ نعم. يا سيدي الاولاد شغله كبيرة. انا شخصيا كثير بهتم بالاولاد. تعال هلا وين رايح؟ تعرف ليش؟ لانه الاولاد ثروة يومية. اسمع عين عمك. نعم. اشو اسمك انت؟ انا ابو بكري. يعني ابوك بكري؟ ايه. علي الحلال ابوك صاحبي. يا سيدي وقف لقول لك علي الحلال كنت اجي لعندكم على الدار، انت كنت صغير هيك قدك قطقوط، حطك بحضني وطعميك شعيبيات. ايه والله. وينك عين عمك؟ روح قدامي على السيفي لقول لك، روح روح. على الواقف لا تشطح. لك اشو هالسؤال هذا؟ علي الحلال اذا بيجي ابوي لهون بيتشطح تشطح. يا رب. نفس. مرة ثانية. اشو النفس هذا؟ علي الحلال موسيقى. لك رامي عياش يا شباب. وينك عين عمك؟ قليب لقلك قليب. قليب عين عمك. يستر عليك، اكل صوابات كثيرة دكتور انا. لك لا ترد على حدا، هدول ليتهم عاطلي. قليب. نفس اشوف. علي الحلال موسيقى، الوجه الاول مثل الوجه الثاني. وائل كفوري. وينك؟ سليم يا عين عمك، سليم. يقوم الحالنا لقال لك قوم. يا رب يا ابو ياسر. يا سيدي سليمي باذن الله. يا رب. هذا بده معاينة يعني بيضحك. باذن الله بدك تجيب اولاد. يا رب، الله يبعث لي صبي بجاه الحبيب محمد. بس وينك؟ إيه؟ ادخل الحمام مو مثل خروجه. شلون يعني؟ يعني وينك؟ اذا الله طعمك صبي بتندر لي ندر. انه تجيبه وتجي لعندي زيارة. دكتور اذا الله طعمني صبي من فرحتي ما راح افضى اجي عند حدا. ما ينجدي عين عمك، ابعته لحاله. اشو هالشغلة؟ بسيطة. اسمع عين عمك. نعم. انا بصراحة شايف حالتك من منظار ثاني. شلون يعني؟ يعني بعد ما فحصتك ما شاء الله شاب باول عمرك والوجه متني مثل هيك مثل رغيف الخبز ما شاء الله. الله يسلمك. يعني بصراحة الله لا يجعلنا من نادمين. ليه؟ لو شافك قبل 5 سنين بس. علي الحلال كنت ما بساوي لك كل هالتحاليل وهالعمليات. الله سويت 6 عمليات على الفاضي يعني؟ على الفاضي الله وكيلك. حسبي الله. يعني انا شايف حالتك من منظار ثاني. شلون شايفها؟ انا بصراحة بدي اعالجك بالطريق الطبيعي. شلون يعني بالطريق؟ يعني بالاعشاب بطريقة ثانية يعني. اعطيني مثال مثلا. مثال، اذا عندنا حرمة ولدان جديد وما عم بيجيها حليب، اشو بنساوي لها؟ اشو بنساوي لها؟ ها سألتني. عين عمك بنفلتها على جنيني مليانة حشيش، يومين ثلاثة اتفرج على النتائج. وان شاء الله انا بدك تفلت لي على جنيني. لا عين عمك، انت شاب لسه باول عمرك لعمش كدقنك. صراحة بدي اعالجك بالابر الصيني. بايش؟ بالابر الصيني. ابر صينية؟ نعم. شلون يعني ابر صينية؟ بنجيب ابر صينية بنحطها بمحلات حساسة من جسمك. وين بدك تحطهم يعني؟ لا بقى هي شغلتي عدم مؤاخذة يعني. معلش يعني. إيه لا عدم مؤاخذة، انا بدي اكله، بدي اعرف وين بدك تحطهم. لك خلص عين عمك لا تحرجني، عم لك قلم. لا لا بدي اعرف. برقبتك. برقبتي معلش، بس سمعت الابر الصينية ما عم تنجح يا دكتور. اللي قال لك غشك علي الحلال غشك، وبده قلع عينه بالنقيفة. ليش بقى؟ ايه لانه غشك، لانه ما عم بيعرفوا يستعملوهم، بعدين بصراحة ما عم بيجيبوا ابر صيني، عم بيجيبوها من تايلاند، من هونغ، من كونغ، لك من ادلب، من بنش، من ريحة. انا شخصيا عايش 10 سنين بالصين، ايه اتفرج على عيوني. ها والله مبين على وجهك صيني، سبحان الذي خلقك. على الابر الصينية؟ لك عين عمك شري. حسبي الله ونعم الوكيل. قدامي على الابر.